الطريق توصل على المريخ، واللي عنده جيش مثلك رح يدخل التاريخ. يقبرنا ربك. حبيبي حبيبي. قد ايه بحبك؟ حبيبي. لك قد ايه بحبك؟ حبيبي. ليقبرنا ربك. حبيبي طول. بداخل ريحتك. حبيبي حبيبي حبيبي. اول شيء بدي اقول لك اياه، انا بحبك وبيي بيعرفك. على راسي. بيي بيعرفك. على راسي. تضرب صواريخ حبيبي. توصل على المريخ، واللي عنده جيش مثلك رح يدخل التاريخ. حبك. حبيبي حبيبي. ربك بيي بيعرفك. حبيبي تسلم. بحبك. شو اسمه بيك؟ صور صورة انا وياك. حبيب قلبي مثل ابني بتبوس. بيي بيعرفك. خليلك بيك. حبيب قلبي بس. حبيبي حبيبي. اضرب صواريخ توصل على المريخ. الحمد لله اللي عالم بحبه والله. اصعب شغله انه تعمل شيء العالم بحبه. المهم للي ليك نحن حنعمل نفس نفس ال program بضل. اضرب صواريخ توصل على المريخ، واللي عنده فارس مثلك رح يدخل التاريخ. بعثت له الصورة لبيي، قال لي بعرفه. بيعرفك، قلت لك بيي بيعرفك. شو ريحتك؟ ما راح اقول لك غير ريحتك. صاحبك. قل لي اياها بشرفك. اضرب صواريخ توصل على المريخ، واللي عنده جيش فارس. مثلك بيضرب. دخيل ربك بحبك، بيي بيعرفك. والله حبيبي بيعرفك، انا بطل الصورة. طيب وين هو؟ مين بيك يا خيي؟ بده يجن فيها، بده يجن، بده يقبض هلا. انا بقول لك كيف. بتعرفوا مين هون؟ ما بعرف. بتعرف اللي قاعد هون؟ لا. ايه ده انا بس كل العالم بيجي معي التاريخ، واللي عنده جيش شو مبسوط فيه التاريخ. بعطيني الصورة. هو بيعرفك. شو اسمك انت؟ وانت بتعرفه. طب شو اسمك؟ يقبرنا ريحتك. قولي انا ما النسوان ما بتسأل. الله شهد انت بحبك. بعرف تسلم. الله شهد. حبيبي. انا مين بحب؟ فادي بدر. انا لا بحبه لفادي. لانه تضرب صواريخ توصل على المريخ. ليك شو اسمك طب؟ حبيبي. بيي بيعرفك. شو قلت له هيدا؟ وليك طلع. انت بتعرف بيي. طب مين بيي؟ انت بتعرف بيي وبيي بيعرفك. ما على الغرب. اضرب صواريخ وتوصل على المريخ. حرام. لا مش مزبوط، مش موزون. عن جد مش طبيعي. ما انا عم بتأمني بزيت. عم معجوق وكذا. رحمة بيي يا زلمة عم تقليني بزيت. استحيت منه يا زلمة. والماما طلعت بتعرفك. هلا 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 سكرت مع ماما، قلت لها ماما ارسو، قلت لها احضري. لا لا لا، قلت لها احضري مين؟ لحظة شوي. شو؟ حبيبي انت بس خليني. انت اللي حبيبي، ما تقولها هي، ما تقولها، شو هي؟ قول ارجعي بس طرفك. قول شو قلت قبل؟ حبيبي انت دخيل الله. بيي وامي بيعرفوك وانت بتعرف بيي. واضرب صواريخ وانت تضرب طب لحظة شوي ليك بس. انت حبيب قلبه لبيي. بيي بيعرفك وامي بتعرفك وانا بعرف جدك وبعرف ستك وبعرف خالك وبعرف. يا الله اكبر يا زلمة. عارف وضرب صواريخ توصل على المريخ. يا بيي مبسوط. ليك بتعرف اذا بعد يجي عن جد حازعل انا وياه، عم يطليني بزاق يا زلمة. خلص يا زلمة. ليك بيك بيعرف. اسمعني شو يدخل ليك اذا بس زمها شوي. شو اسمك انت؟ بيي بيعرفك. شو اسمك انت؟ بيي بيعرفك. انت بتعرفه؟ ايه. حذر من حذر من لحظة شوي. حذر. طيب ما بقى تبوسني. هتجنني بحبك. وانا بحبك. تعب نفسي قد ما بحبك. بدنا ريحتك. خلص ما تبوسني. ولا عجن فيك، ولا عجن فيك. خلص ما تبوسني عن جد. خليني اخلص انا وياه شوي ورجع احبه بعدين. اذا بتريد. كرمال بيي. يا خيي بيي من قبل ما يموت بحبك، خلص مش الحال. سلمني. حذر من بيي. يا خيي ما بدي حذر من بيي. قلنا ساعة بنقول لك مين بيك. حبك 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 جن فيك. خلص جننتني روح. بدي فل. طب خلص اقعد شوي. جدي جدي خلص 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 اجتماعي معه للزلمه ورجعت. مين هو هيدا يا زلمة؟ ما بعرفه يا خيي، ما بعرفه. مين هو هيدا يا زلمة؟ مين هو هيدا يا زلمة؟ يا خيي يا جاي بيي، جاي بيي. خيي ما بدي اعرفك ولا اعرف بيك. جاي بيي. خلص خيي. عم بقول لك جاي بيي. يا زلمة ليك انا بيي ميت، ما بحب سب بي حدا. خلص فل يا زلمة. رح ازعل منك. يا خيي زعل مني يا خيي. بابا انت وبيك يا خيي. مين بيو يا خيي؟ اجى البابا. شو عرفني يا زلمة؟ اضرب صواريخ يا خيي وين بيك يا خيي وين هو؟ واللي عنده فارس مثلك رح يدخل دخيله. ليك انت اجدغ من هيدا اللي بيمثل فارس، فارس يقبر امه، بتعرفه؟ خلص روح يا زلمة. جاي بيك. ضحكة صغيرة خدها بولداني، عيش وكل غيرة وصحتك بالدنيا. شوفي ولو.